السلام عليكم ورحمة سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك في اسرع وقت، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض على طول، اللي بدا بدخول البلاد لاين الجديد للحلبه، وطبعا معاهم برونسون ريد. سولو سيكوا قال ان احنا جاهزين لوور جيمز، لكن رومان رينز وفريقه مش جاهزين، فعلشان كده انا بطلب من رومان على اخر الليله دي يدخل ويقبل بشروط استسلامه من الماتش ده، وساعتها كلهم هيعترفوا بيا. وطبعا سولو سيكوا يعني بيحلم، لان رومان رينز عمره ما هيعمل حاجه زي كده. المهم نروح بعد كده لماتش ثلاثي في مسابقه الولايات المتحده للسيدات، طبعا اللقب الجديد اللي معمول. ماتش ما بين بلير دافنبورت ضد بيانكا بالير ضد تشيلسي جرين. شفنا اثناء الماتش ما هو شغال، شفنا على الشاشه جيت كارجيل مرميه على عربيه ومضروبه، فطبعا بيانكا بالير كانت محتاره تكمل الماتش ولا تروح تشوف صاحبتها. سابت الماتش وراحت تشوف جيد ايه اللي حصل لها، وكمل الماتش، وفي الاخر كسبت تشيلسي جرين الماتش وتأهلت لنص النهائي علشان هتقابل في نص النهائي بيلي. بعد كده خلف الكواليس شفنا بيانكا بالير ركبت العربيه بتاع الاسعاف مع جيت كارجيل ومشيت، وبيلي ونايومي واقفين بيتفرجوا. فتفتكروا مين اللي عمل كده؟ لاني هنكمل في العرض وهنعرف برضو عن تفاصيل اكتر، لكن خلي الموضوع دلوقتي، خلي التحليل بتاع النقطه دي دلوقتي لما نيجي لحاجه ثانيه في العرض. بعد كده نروح لماتش على لقب الولايات المتحده ما بين البطل ال اي نايت ضد سانتوس اسكوبار. قبل الماتش ما يبدا شفنا النور بيطفي وظهر برومو لشينسكي ناكامورا بيتكلم عن ال اي نايت، بيقول ان انا اتفرجت عليك يا ال اي نايت وشفتك وعرفتك كويس جدا، عرفت حقيقتك ايه. انت بتطلب من الناس ان هم يهتفوا اسمك علشان ما تبينش الخوف اللي جواك، ونهايتك قربت، دي بداية النهاية بتاعتك. شفنا سانتوس كوار بيضرب على طول ال اي نايت وهو متشتت، ولعبوا الماتش. شفنا في النهاية فوز ال اي نايت بالماتش وحافظ على اللقب بتاعه. بعد الماتش ما خلص على طول وال اي نايت بيحتفل، دخل شينسكي ناكامورا ضرب ال اي نايت وكالعادة سابه ومشي. طبعا شينسكي ناكامورا يعني واضح ان هو داخل في دماغ ال اي نايت بشكل كبير، لان ال اي نايت مشتت جدا، واول حتى ما هو داخل للحلبة عمال بيبص يمين وشمال وتركيزه مشتت، مركز على شينسكي ناكامورا هل ممكن يطلع من هنا او هنا. فواضح ان ناكامورا ناجح في اللي هو عايز يعمله لحد دلوقتي، وان هو داخل في دماغ ال اي نايت. بعد كده نشوف خلف الكواليس موتور سيتي ماشين جانز بيقولوا لجوني جارجانو ان اللي حصل من تشامبا الاسبوع اللي فات كان موضوع خطير والمفروض ما يعديش، علشان كده احنا هندي الفرصه على القاب التاج تيم لستريت بروفيتس مش انتوا. وطبعا جوني جارجانو بيحاول يبرر اللي عمله توماسو تشامبا. طبعا جوني جارجانو هو الوحيد المظلوم في الموضوع ده، لان يعني توماسو تشامبا تصرفاته بقت هيل وهيقلب هيل قريب، لكن جوني مظلوم في سواء التاج تيم او ماتشاتها او في الفردي، لان توماسو تشامبا بيتصرف بشكل فردي يعني مطلق من غير ما يرجع لجوني جارجانو. فاللي صعبان عليهم في الموضوع هو جوني جارجانو. خلف الكواليس شفنا نيك ألدس بيسأل نايا جاكس، بيقول لها هو انت السبب في اللي حصل لجيت كارجيل؟ قالت له لا مش انا كنت بساعد كانسلوري وتيفاني ستراتن لماتشهم. فشفنا نيك بيروح لكودي رودز بيقول له انا ما سمعتش اي حاجه من كيفن اونز النهارده، فشكله ما جاش. كودي قال له ما اعتقدش ان كيفن هيفوت فرصه زي دي وهو داخل للحلبة. خليني بقى ارجع لتحليل الموضوع اللي حصل لجيت كارجيل. طبعا الشك الاول والوحيد كان رايح لفريق نايا جاكس، ونايا قالت ان انا ما عملتش كده، فلسه ما حدش عارف مين ايه اللي حصل لجي يعني جيت كارجيل، مين اللي عمل فيها كده. واعلنوا ان الماتش الجاي الثلاثي برضو في مسابقه الولايات المتحده للسيدات هيكون الاسبوع الجاي. طبعا كانت هتشارك فيه جيت كارجيل، لكن هتشارك بدلها واحده تانية، واعتقد ان اللي هتشارك بدلها هي اللي عملت كده في جيت كارجيل، هي ضربتها علشان تخش مكانها في المسابقه دي. قد تكون شارلوت فلير، ممكن لانها يعني عماله بتشوق ان هي ممكن ترجع قريب. ممكن جدا تكون بيلي، بس بيلي يعني كده صاعده لنص نهائي، فممكن ممكن لا. لكن لسه ما فيش اي تفاصيل ايه اللي حصل لجيت كارجيل ومين اللي عمل فيها كده. فيعني احتمال يكون حد من الغائبين
عايز ياخد مكانها في المسابقه دي. شفنا كودي رودز بيدخل الحلبه وبيقول ان هم بيقولوا لي ان كيفن اونز مش موجود هنا، لكن انا عارف انك هنا يا كيفن فادخل. دخل كيفن اونز وقف وسط الجماهير. كودي قال له تعالى الحلبه لكن مرضيش. المهم ان كيفن اونز قال لي كودي رودز كل اللي حصل لراندي اورتن واللي حصل كل ده بسببك انت يا كودي، لاني انا حاربت البلاد لاين كتير جدا، وفي الاخر لما انت جيت لي WWE وقفت جنبك وساعدتك، لكن اول ما رومان رينز حاول ان هو يشوف حد يساعده ما لقاش حد، وانت رحت اتحالفت معاه يا كودي، فهي دي غلطتك والموضوع ده كله بسببك انت. فشفنا كودي رودز بيقول ما اعتقدش ان موضوع التحالف بتاعي مع رومان رينز يخصك انت ويهمك انت كل اللي يهمك ان انت عايز تكون وجه الشركه مش اكتر، واللي انت عملته في راندي اورتن ان راندي ما يستحقش يتعمل فيه اللي انت عملته ده، وانا هلعبك في سرفايفر سيريز او ساتردي نايت مين ايفنت. فكيفن اوينز قال له خليك فاكر ان انت اللي طلبت مني تلعبني، علشان اللي انا عملته في راندي اورتن ده انا عملته وانا كنت بحب راندي، ما بالك بقى اللي هعمله فيك وانا بكرهك. كودي قال لي كيفن انت ما اعتقدش ان انت بتكرهني، انا اعتقد ان انت بتكره نفسك. وانتهى البرومو على كده ما بينهم. سيجمنت كويس وشايف فيه يعني حماس شديد جدا ما بينهم، والاثنين عايزين يعني يقطعوا بعض، لولا ان في امن كانوا واقفين منعينهم الاثنين ان هم يعني يشتبكوا مع بعض. فليه كودي مش قادر يحدد هو عايز يلعب في سرفايفر سيريز ولا لا؟ لان الجدول بتاعه بيقول لا، وهو حتى بنفسه مش عارف هيلعب في سرفايفر سيريز ولا ساتردي نايت مين ايفنت. هو ليه مش قادر يحدد هو عايز يلعب ولا لا في سرفايفر سيريز؟ طبعا هيكون يعني افضليه لكيفن لو لعب في سرفايفر سيريز علشان هيكون في بلده في كندا، فما اعتقدش ان كودي عايز حاجه زي كده. خلف الكواليس شفنا البلاد لاين القديم قاعدين، فجاي اوسو بيقول ان احنا لسه عايزين عضو خامس، ايه رايكم في كودي رودز؟ رومان رينز قال لا الموضوع ده خلاص قديم وقفلناه. سامي قال طب سيس رولينز، رومان بص له وقال له لا. فرومان في الاخر قالوا واحنا ليه اصلا محتاجين عضو خامس؟ احنا مش محتاجين، احنا كفايه احنا الاربعه، هنخش يا ننتصر مع بعض يا نموت مع بعض. فسامي زين سال رومان ايه الخطه، فرومان قال له ما اعرفش. ودي اول مره رومان كزعيم للقبيله ما يعرفش ايه الخطه وما يكونش مفكر قدام في ايه اللي يحصل. فواضح جدا ان رومان يعني مش في تركيزه الكامل. خلف الكواليس شفنا كودي رودز ماشي، فكارميلو هيز قال له ان كيفن اوينز عنده حق في كل اللي قاله وهو بيقول الحقيقه. فشفنا كودي بيزق كارميلو هيز ووقف ما بينهم نيك ألدس، وتحدد ماتش ما بينهم الاسبوع الجاي في سماك داون. بعد كده نروح لماتش تاك تيم ما بين بيلي ونايومي ضد تيفاني ستراتون وكانديس لوراي. شفنا اثناء الماتش ان نايا جاكس بتضرب نايومي وبتلغي الماتش اللي كان بيتلعب. شفنا في بعد كده دخلت ايو سكاي علشان تساعد بيلي ونايومي. بعد كده جت ليف مورجان وراكيل رودريجيز وبداوا يضربوا في الكل. بعد كده دخلت ريا ريبلي ومعاها كيندو ستيك او عصايه وبدات تضرب في الكل، وهرب فريق ليف مورجان ونايا جاكس. طبعا بناء واضح ل سرفايفر سيريز 4 جيمز اللي هيكون ما بين الفريقين، هنشوف اكيد ماتش كويس بينهم. بعد كده نروح لماتش ما بين توماسو تشامبا ضد مونتيس فورد. شفنا فوز مونتيس فورد بتثبيت سريع في النهايه. بعد كده بعد الماتش ضرب توماسو تشامبا مونتيس فورد، ودخل بعدها انجلو دوكنز يضرب في توماسو تشامبا، فجه جوني جارجانو ويحاول يوقفه، لكن توماسو تشامبا كمل ضرب في انجلو دوكنز. وشفنا في الاخر ان جوني جارجانو بيسال تشامبا بيقول له انت بتعمل ايه، فتشامبا زق جوني جارجانو وكان على فكره ممكن يضربه، لكن دخلوا موتور سيتي ماشين جانز وخرج توماسو تشامبا من الحلبه. وفي الاخر موتور سيتي قوموا جوني جارجانو، وطبعا توماسو هو خارج بيقول انت بتختارني انا ولا هم؟ فخلاص واضح ان الموضوع يعني رايح لانفصال. ايه اللي حصل في التاج تيمز في الدبليو دبليو اي؟ يعني شايفين توماسو تشامبا وجوني جارجانو هينفصلوا. نيو داي شايفينهم داخلين على انفصال هم كمان. شفنا جيد كارجيل وبيانكا بالير الاثنين دلوقتي جيد يعني اتصابت. فايه اللي بيحصل في الفرق في الدبليو دبليو اي؟ كله عمال ينفصل. هل للدرجه دي احنا عندنا يعني كتابه كويسه لكل اللي هينفصلوا دول، ولا هنفصلهم وبعد كده هنرجع نندم ان احنا فصلناهم لان مفيش اي حاجه مكتوبه لهم؟ بعد كده نروح للمين ايفنت. دخلوا البلاد لاين الجديد، بعد كده دخلوا البلاد لاين القديم، وشفنا سولو سيكوا بيقول لرومان رينز انا مش جاي هنا علشان نضرب بعض، انا لسه بحبك يا رومان، فاستسلم وانضم لفريقي علشان انتوا 4 وما عندكوش عضو خامس وما عندكوش الوايز مان.
فاعمل كده واستسلم، يا اما هتموتوا انتوا الاربعه دلوقتي وانتوا واقفين. شفنا دخول العائد بول هيمن وقال وور جيمز عمرها ما تنفع 4 ضد 5، وور جيمز هتبقى 5 ضد 5، والشخص الخامس هو دخل سي ام بانك للحلبة والكل بدأ يضرب في بعضه. شفنا في النهاية ان البلاد لاين القديم ضربوا البلاد لاين الجديد، ورومان وقف يبص لسي ام بانك وفي النص ما بينهم بول هيمن، وانتهى عرض سماك داون على كده. مفاجأة كبيرة بصراحة. أكيد مش مفاجأة إن بول هيمن يرجع، لأن طبيعي إن بول هيمن هيرجع كده كده مع رومان، وكنا عارفين إنه يرجع قريب. لكن مفاجأة إن يكون العضو الخامس في فريق رومان هو سي ام بانك، لأن القصة كلها كانت ماشية مع إن برونسون ريد اليمة دي، فلازم سيث رولينز اليمة الثانية علشان يعني الاثنين يبقوا في عداوة دلوقتي، هم أصلا كده في عداوة مع بعض دلوقتي، فكانت موضوع منطقي. إنما سي ام بانك مع رومان دي ما شفتهاش خالص، وأعتقد ناس كتير ما توقعتش حاجة زي كده. هيكون موضوع شيق جدا نشوف بول هيمن هيكون ولاؤه الاكبر لرومان رينز ولا سي ام بانك، لانه افتكروا ان كان بول هيمن مدير اعمال سي ام بانك قبل ما يكون حتى مع بروك ليزنر ولا رومان رينز. فهنشوف هنا فعلا رومان ولا سي ام بانك هيكون الولاء الاكبر لبول هيمن. فسؤال كويس، سؤال الحلقه، بول هيمن جاي مع سي ام بانك ولا رومان رينز؟ اكيد هم دلوقتي مع الاثنين دلوقتي لان هم متحدين، لكن بعد ما الوور جيمز تخلص هيروح مع مين، رومان ولا سي ام بانك؟ سؤال كويس واتمنى تجاوبوا عليه في التعليقات. عرض النهارده كان جيد جدا، تقييمي ليه هو 8 من 10. الاهم تكتبوا لي تقييماتكم تحت في التعليقات، عايز اعرف هتقيموا العرض كام من 0 ل 10. ماتش وور جيمز كان نسبه حماسي ليه يعني ممكن 8 من 10، دلوقتي بقت 10 من 10 لما عرفنا خلاص ان سي ام بانك هينضم لفريق رومان. الماتش ده هيكون ضرب نار يا جماعه. بصراحه يعني في نجوم ومليانين نجوم، الماتش مليان نجوم سواء فريق رومان او فريق سولو اللي بيصنع اسم لنفسه حاليا بصراحه. فمتحمس جدا لماتشهم في وور جيمز. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك، وشيروا الفيديو في كل مكان. اللي بيحب الالعاب يتابع سلسله تختيم الالعاب على القناه، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.